Stand up for namaz. Start from here. Takbir. Allahu Akbar. Qiyam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruk. Qiyam. Ta'awuz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تسمية. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة فاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قيام. سورة إخلاص. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ركوع. الله أكبر. سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم. قوما. تسمع. سمع الله لمن حمده. تحميد. ربنا لك الحمد الله أكبر. سجدة. سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى. تكبير. الله أكبر. سجدة. سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى. قعود. تشهد. التحيات لله والصلوات والطيبات والسلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. درود الشريف. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. دعاء. رب اجعل لي مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. سلام. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.